عايز اقول لكم ان انتوا لازم تتابعوا نشره بتنشرها هيئه الدواء المصريه على موقعها على شبكات التواصل الاجتماعي، عشان النشره دي تبقى مهمه جدا. بيقول لك بعض التحذيرات عن بعض الادويه الموجوده في السوق الا احيانا يتسحب ترخيصها، ومش في الغالب او مش في الاعم بيتسحب الدواء بالكامل. يعني يقول لك مثلا الدواء التشغيله رقم كذا، خدوا بالكم كل دواء بيبقى ليه تشغيلات كده، فالتشغيله رقم كذا دي اتسحبت في احد الادويه الخاصه بالكحه والسعال، تم سحب تشغيله معينه من الاسواق. فانتبهوا لهذا الامر، ويعني بدل ما نضيع وقتنا على التيك توك ونتفرج على الحاجات دي، يعني ناخد شويه وقت كده 5 دقايق ويوم والتاني ونبص على ايه؟ على النشره اللي بتنزلها هيئه الدواء المصريه. عشان اكلمك عن هذا الامر ونتكلم شويه في ملف الدواء، معايا مع حضراتكم الدكتور ياسر خاطر، مدير ملف الدواء والصيدليات بالمركز المصري للحق في الدواء. مساء الخير يا دكتور. مساء الخير يا دكتور ايمن، تحياتي لحضرتك وللساده المشاهدين. دكتور، ايه العقار اللي اتسحب النهارده، وهل يا ترى اتسحب بالكامل اللي هو خاص بالكحه والسعال ولا تشغيله منه؟ تعقيبا على كلام حضرتك دكتور ايمن، خلينا نقول ان الادويه المجهوله مجهوله المصدر اصبحت تمثل عبء وخطر كبير على صحه المواطنين. هذه الادويه يتم ترويجها دائما عبر منصات التواصل الاجتماعي تحت شعارات رنانه وعبارات براقه تجذب المواطنين. فمبدئيا نهيب بالساده المواطنين عدم الانسياق وراء هذه الشعارات ووراء هذه الاغراءات. هذه الادويه تحوي كثير منها مكونات ضاره بالصحه، خلاف ان هي ادويه مرخصه. هذه التجاره تمثل اكثر من 15% من حجم تجاره بيع الدواء على مستوى العالم. هنرجع لعقار التوسينور او دواء التوسينور، وهو دواء تبع شركه ماش لعلاج الكحه ونزلات البرد. وقريبا اصدرت هيئه الدواء بسحب بعض التشغيلات وليس كل الدواء. هي تشغيله واحده؟ تشغيله واحده. تمام، يعني الامر متعلق بهذه التشغيله. وانا استاذن زملائي بس في الاعداد وحضرتك معايا يكتبوها لنا على الاسترابات بتاعت الشاشه عشان الناس تشوفها. اتفضل يا دكتور. الامر متعلق بتشغيله واحده، يعني الامر لا ينسحب على باقي التشغيلات. جميع التشغيلات هي امنه وفعاله ما عدا هذه التشغيله. اعرف من هنا بقى كمواطن وانا بشتري الدواء ده من الصيدليه ان اللي انا خدتها دي مش هي التشغيله دي، راجع التشغيله تبقى موجوده فين على العلبه، ولا تبقى موجوده جوه ولا دوري انا ولا دور الصيدلي؟ اولا في الحالات اللي بتحدث فيها، يعني الحالات المماثله لدواء التوسينور، ودي احنا عرضه ليها كصيادله وصيدليات، عرضه ليها على مدار اليوم وعلى مدار الوقت. فبنقول احنا لما بتنزل تشغيله بهذا الشكل او ما بينزل تحذير من هيئه الدواء بهذا الشكل، الصيادله بيتم مراجعه الدواء في الصيدليات، ويتم يعني اخراج هذه التشغيلات وتجهيزها لارجاعها للشركه مره اخرى. وهنا بيبقى يعني انا بهيب بهيئه الدواء. هنا في مشكله كبيره جدا بتواجه الصيدليات، هو عدم اقدام الشركات على قبول وارجاع هذه الادويه مره ثانيه. يعني لما في تشغيله المفروض تتسحب من السوق، الشركه المنتجه ما بترضاش تاخدها. طبعا فالصيدلي هيبيعها بقى وخلاص، يعني هيعمل ايه؟ لا هو الصيدلي لا يبيع ما دام صدر بيها قرار بعدم المطابقه للمواصفات. الصيدلي تلقاء نفسه هيخسر يعني. الصيدلي بيتجنبها او بيرفعها من على الرف وبيحطها في المكان المخصص للارتجاع. ولكن هناك بس هو بيبقى دافع ثمنها يا دكتور، يعني بيبقى دافع ثمن العلبه هيخسر. دي نقطه حضرتك بنتحدث عنها، ان هي يعني هيئه الدواء مشكوره لابد ان تشد على الشركات بضروره قبول هذه المرتجعات، والا عرضت راس مال الصيدلي دائما للتآكل. لان في نهايه المطاف الصيدلي هو دافع ثمنها، نمره واحد. نمره اثنين، هو ضميره المهني وحرصا على المكان وحرصا على العملاء بيضطر ان هو يركنها خالص
ويتجنب بيعها، مما يشكل خطر على صحة مال على راس مال الصيدليات. تمام. فبنقول ان هيئة الدواء لابد ان تشد على الشركات بضرورة قبول هذه او ارجاع هذه الادويه الغير مطابقه للمواصفات، يا اما استبدالها بادويه مطابقه للمواصفات، يا اما خصمها مره ثانيه من على الصيدليات. طب دكتور، كان في نقص في الفتره السابقه في ادويه الامراض المزمنه، هل توفرت هذه الادويه الان؟ للأسف الشديد هو حصل تحسن نوعا ما، ولكن هناك أصناف كثيرة متعلقة بالأمراض المزمنة ما زالت تشهد نقص حاد، مع ان في لجنة تسعير اتعملت عشان خاطر السعر يبقى متوافق مع الدولار ارتفاعا وانخفاضا. لجنة التسعير هي موجودة من فترة طويلة، يعني هي ليست حديث اليوم، ولكن هي خلينا نقول ان التحسن الملحوظ في الدواء. هناك قوائم كثيرة خاصة بالأنسولين، أدوية السكر، عدد من الأدوية المزمنة، أدوية الهرمونات ما زالت تشهد نقص حاد في الصيدليات. تمام. بالإضافة أن هي خدت منحنيات تانية خالص يا دكتور أيمن، هو منحنى السوق السوداء ومنحنى الاحتكار التي تمارسه عدد من الشركات. حتى في الدواء يا دكتور، حتى في الدواء يا دكتور، السلع الغذائية، لكن ده دواء أمراض مزمنة. حضرتك حقن هرمونز بتتباع سعرها الرسمي 395، النهارده وصل سعرها في السوق السوداء 1200 و2000 جنيه. مش المفروض في رقابة على السوق ده؟ يعني بنشد على هيئة الدواء ضرورة الإسراع في تفعيل التتبع الدوائي، هو ده اللي هيقضي على السوق السوداء وهيقضي على أي دواء مغشوش يتم طرحه في السوق الفترة القادمة. دكتور ياسر خاطر، مدير ملف الدواء والصيدلات بالمركز المصري للحق في الدواء، شكرا جزيلا على هذه المداخلة القيمة.